بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى إن شاء الله في هذا الفيديو. إن شاء الله هذا الفيديو اللي غنشرح فيها عاوتاني 10 الأسئلة كما كان وعدتكم. صافي دابا غادي نواصلوا في هذه السلسلة ديال الامتحان، نبقى نعطيكم غير 10 الأسئلة باش يجيكم فيديو خفيف. ومازال إن شاء الله غادي نواصل مع هذوك السلسلة ديال كود روسو، مازال ما ساليتهمش. ان شاء الله في هاد الايامات غادي نكمل عليهم. المهم هاد السلسلة رشحت فيها الاسئلة ديال PDF والاسئلة اللي كيتحطوا في الامتحان نفسهم، هاد الصور هما اللي غيجيوكم في الامتحان. وكنتمنى التوفيق للجميع غيستافدوا. وقبل ما تخرجوا من هاد الفيديو بارطاجيو وعملوا اشتراك للقناة وعملوا ال like باش يوصل لكم دائما الجديد. وكنتمنى التوفيق للجميع مرة أخرى، ونخليكم مع هذا الفيديو وفرجة ممتعة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السؤال 1: ابتداء من هذه العلامة يمكن لي نسوق بسرعة 80 كيلومتر في الساعة. نعم رقم 1، لا رقم 2. هذه العلامة هذه كتعلم على انتهاء المنع. إلا شفنا هذه العلامة راه من بعدها عندي نهاية جميع انواع ديال المنع، من بعدها ممكن نتجاوزوا، ممكن نزيدوا بالسرعة، ممكن نستعملوا المنبه الصوتي. هنا قال لك السؤال واش يمكن لي نسوق ب 80؟ نعم ممكن نسوقوا 80 90 حتى ل 100، حيت في هذا الطريق كتكون عندنا السرعة فيها 100. الجواب صحيح رقم 1. السؤال رقم 2: ابتداء من هذه العلامة يمكن لي نسوق ب 50 كيلومتر في الساعة رقم 1، ب 70 كيلومتر في الساعة رقم 2، ب 100 كيلومتر في الساعة رقم 3، ب 120 كيلومتر في الساعة رقم 4. دابا هي العلامة اللي شفناها في السؤال الأول. دابا هنايا دايرين فيها تحديد السرعة 60، وراه من بعد هذه العلامة راه عندكم نهاية منع تحديد السرعة، ممكن نسوقوا 50 60 قلنا في هذا الطريق حتى ل 100، حيت الطريق الرئيسية. راه إلا قال لك السؤال من بعد هذه العلامة غتكون السرعة ديالي محدودة فاش بوحدها، عاوتاني ديرو غير 100. أما إلا قال لك يمكن لي السير ب 50، نعم 60 70 100 كلشي، حيدو غير 120 حيت ماشي طريق السيار. الجواب الصحيح 1 و2 و3. السؤال رقم 3: إلا اتجهت للطريق اللي كتدير الصخيرات، واش غندخل لطريق السيار رقم 1 ولا غادي نخرج من طريق السيار رقم 2؟ هاد العلامة هادي كتبين أن الصخيرات راه السهم على اليمين، هذاك السهم اللي على اليمين كيتجه لليمين، هذا كيسمى مخرج من طريق السيار. المخرج هذاك ماشي غادي ندخلو لطريق السيار آخر، لا، قال لك إلا غنتجه للطريق اللي كيأدي للصخيرات، يعني شنو غدير؟ غتخرج من طريق السيار، ماشي غادي غندخل طريق السيار، لا، طريق السيار راني فيه دابا، ولكن الا اتجهت للصخيرات كتسمى الخروج من طريق السيار. الجواب الصحيح رقم 2. السؤال رقم 4: هاد السيارة كتخضع للفحص التقني السنوي الى وصل عمرها 5 سنين رقم 1، 10 سنين رقم 2. هنايا قال لك السؤال هاد السيارة هادي دابا واش غادي تخضع للفحص التقني السنوي إلا وصلت عمرها 5 سنين؟ غنديرو نعم، حيت السيارة هادي إلا شريناها ملي غتوصل 5 سنين واش غادي نديرو لها الفحص التقني؟ غنديرو نعم. وإلا وصلت 10 سنين، حتى 10 سنين غادي نديرو لها فحص تقني، نعم، يعني بجوج بيهم صحاح. يعني من بعد 5 سنين ديك الساعة غتبقى كتجدد كل سنة، كل سنة الفحص التقني، يعني من بعد 6 سنين، من بعد 7 سنين، 10 سنين، إلى كثر عاوتاني بقات عندك عاد ممكن غدير الفحص التقني. يعني جواب صحيح 1 و2. السؤال رقم 5: إلا كنت مع جريح فقد الوعي واش غادي نضرب على وجهه باش يفيق؟ رقم 1. واش نوضعه في وضعية جانبية؟ رقم 2. واش ما نحركوش؟ رقم 3. إلا كنت مع جريح فاقد الوعي. يعني الا كان جريح فاقد الوعي خاصو الوضعية ديالو صحيحه، خص يكون على الجنب ديال اليمين، خصنا نوضعوه على الجنب ديال اليمين، صافي. هذاك هو الجواب الصحيح، ما نضربو على وجهه وما نحركوش، يعني غير خص يكون على وضعية الجانبية فقط، ما توقفوا ما ديروا حتى حاجة، خص يكون على جنبه ديال اليمين. الجواب الصحيح رقم 2. السؤال رقم 6، نطلب الإغاثة كيعني نعطي المكان بالتحديد اللي وقعت فيه الحادثة رقم 1، عدد المصابين رقم 2، أسماء المصابين رقم 3، نوع العربات اللي دارت الحادثة رقم 4. هذا السؤال راه باين، لقيتي حادثة في الطريق، دابا انت غتعيط، انت اول واحد كتواجد قدام حادثة، غنتصل بهم، شنو نعطيهم المعلومات؟ يعني المكان بالضبط فين وقعت الحادثة، نعم رقم 1. عدد المصابين ضروري باش يعرفوا شحال كاين المصابين باش يجيبوا ال matériel ديالهم رقم 2. الاسماء، واش غيديروا بالاسماء؟ الاسماء بلاش، بلا اسماء، لا. نوع العربات، نعم خص يعرفوا نوع العربات باش يجيبوا dépannage، يعرفوا dépannage اللي غيجيبوا. الجواب صحيح 1 و2 و4. سؤال رقم 7، من الواجب عليا نكون على اليمين ديال هذا الخط باش نكمل السير، نعم رقم 1، لا رقم 2. باش نتوقف، نعم رقم 3، لا رقم 4. هنا قال لك واش من الواجب عليا نكون على هذا اليمين باش نكمل السير؟ فين غتكمل السير؟ راه هذاك المكان ديال اليمين، هذاك المسلك ديال اليمين وراه خاص بالدراجات، ما يمكنش نتمشاو فيها، لا. نتوقف كذلك، لا، راه خاص بالدراجات، صافي. الجواب صحيح 2 و4. السؤال رقم 8، يمكن لي نتوقف قبل هاد العلامة، نعم رقم 1، لا رقم 2. بعد هاد العلامة، نعم رقم 3، لا رقم 4. بالنسبة لهاد العلامة كتمنع التوقف، يعني كتمنع غير stationnement، وتحت العلامة كاين واحد السهم، داك السهم راه لتحت، إلا كان السهم لتحت يعني العلامة راه كتحكم قبل، وإلا كان السهم لفوق راه العلامة كتحكم بعد، وإلا ما كاينش كاع الأسهم وراه العلامة كتحكم بعد العلامة. هنايا قال لك يمكن لي أن توقف قبل العلامة، لا، حيت العلامة هذه كتحكم علينا قبل، راه فيها السهم لتحت، واش نتوقفوا قبل؟ غنديروا لا، ومن بعد غنديروا نعم، حيت من بعد العلامة ما كتحكمش علينا العلامة، كتحكم غير قبل. يعني جواب صحيح 2 و3. السؤال رقم 9، يمكن لي نتوقف قدام هاد السيارة الحمراء، نعم رقم 1، لا رقم 2. دابا هنا قال لك واش يمكن ليا نتوقف، يعني نستاسيوني قدام هاد السيارة الحمراء. شوفوا دابا معايا قدام هاد السيارة الحمراء شنو كاين؟ كاين ملتقى الطرق، وكاين تروطوار مصبوغ بالحمر وبيض، حيت الا كان تروطوار مصبوغ بالحمر وبيض راه ممنوع التوقف، ممنوع نستاسيوني، ومع ملتقى الطرق عاوتاني راه ممنوع الوقوف والتوقف. ايوا دابا واش يمكن ليا نتوقف قدام هاد السيارة الحمراء؟ لا، ما يمكنش. الجواب صحيح رقم 2. السؤال رقم 10، وقع عطب العربة ديالي في المنعرج، واش من الواجب عليا نوضع مثلث التنبيه المسبق؟ واش من جهة الجانب الأيمن للعربة رقم 1، واش قبل المنعرج رقم 2، ولا على بعد 20 متر رقم 3. بلاتي بحال هنايا، شوف قالك بقيت en panne، وقع لي عطب في المنعرج، فين غادي نحطو هذيك علامة en panne؟ قالك واش نحطها من جهة الجانب، يعني على الجنب ديال اليمين ديال العربة، ما يمكنش، الا حطيناها في الجنب ديال العربة ما غاديش تبان، يعني خاصنا نحطوها قبل المنعرج باش اللي جايين غيعرفوا باللي راه عندي تما خطر، راه كاين عربة وقع ليها عطب، ما يمكنش نحطوها مع الجنب ديال العربة، لا، خاصنا نحطوها قبل المنعرج. نعم، قال لك واش على بعد 20 متر، واش نحطوها على بعد 20 متر؟ لا، حنايا في النهار الا كنا درنا، الا بقيت en panne في النهار غنحطوا هذيك العلامة على بعد 30 متر، الا بقينا en panne في الليل غنحطوها على بعد 100، صافي. هنا قال لك واش على بعد 20؟ لا، يعني جواب صحيح غير قبل المنعرج، صافي رقم 2. الجواب صحيح غير رقم 2 بوحدو.